في أحد الأحياء الفقيرة في بوينوس آيرس ولد طفل اسمه دييغو أرماندو مارادونا. كان حلمه بسيطا، أن يلعب كرة القدم لا أكثر. لم يكن يملك حذاء رياضيا جيدا ولا ملعبا حقيقيا، فقط زقاق ترابي وكرة قديمة مثقوبة. لكن منذ لمس الكرة لأول مرة عرف الجميع أن هذا الطفل مختلف. موهبته كانت خارقة، راوغ، سجل، أبهر. وفي سن 16 بدأ حلمه يتحقق. أول مباراة احترافية. انتقل بين الأندية، لكن لحظة المجد جاءت مع نابولي في إيطاليا، فريق مغمور بلا تاريخ، حتى وصل مارادونا وحوله إلى بطل. فاز معهم بالدوري، بالكأس، وحتى بكأس الاتحاد الأوروبي. صار القديس في عيون جماهير نابولي، لكن اللحظة التي صنعت أسطورته جاءت في كأس العالم 1986 مع منتخب الأرجنتين. في مباراة ضد إنجلترا سجل هدفين دخلن التاريخ، الأول بيده وقال بعد المباراة: إنها يد الله. الثاني انطلق من نصف الملعب، راوغ 6 لاعبين وسجل هدفا وصفه العالم بهدف القرن. مارادونا لم يكن معصوما، سقط في فخ الإدمان، واجه المشاكل وتم إيقافه، لكن رغم كل شيء ظل محبوبا لأنه كان إنسانا قبل أن يكون لاعبا. وفي عام 2020 رحل الجسد، لكن بقيت الأسطورة. مارادونا لم يكن فقط لاعب كرة، كان ظاهرة، حلما وأيقونة لن تتكرر.